الشعبية الباكستانية من المفضلات عندي، كلش سهل وما ياخذ وقت وكلش طيب همينه. كيس شعرية باكستانية، او ممكن تضاعفون المكونات طبعا. حكسره كلش ناعم، تقدرون بالمحضرة همينه تكسروا افضل. انا كسرته يعني بيدي وحمسته كلش زين، حمسه زينة، وبعدها ضفت الزبدة. طبعا الحمس ينطيها حتى لو لونها اشقر يعطيها طعم طيب. خليت مكسرات، المكسرات اضافتها اختيارية، واخر شي خليت حليب المكثف، كميته الى ان يلم عندي او تلم عندي شعرية. ممكن هم تخلون مثلا فد ملعقة قشطة همينة. صار عندي هالشكل انه اقدر المه بايدي او اكوره او حسب رغبتكم. اني سويته بقالب الكليچة، او تقدرون مثلا بتشيلة او اي شيء، او تقدرون تكوروه بيدكم، تقدرون تغمسوه بسكت همينه. انا احب هالشكل، يعني مثل العبالك مثل البقلاوة. وبس، اتمنى تجربوه ويعجبكم.